Ah là, mon invité. Je sais pas à quoi m'attendre, mais je suis très contente. Wallah, vraiment. Ça va? Ça va super et toi? Ça va très bien. Écoute, والله إلا هادشي كيفرح حيت شوف دابا الانترو ديالك سيتي زعما ارتيست كيشكر في نوتر ارتيست زعما سا انكوراج كوميم. حاجة لا نسيتي واحد الحاجة، أنا فان ديالك. أنا نسى عليا لاختي، أنا جو سوي اون فان، دونك أنا اليوم نهضر معاك أوطون كو فان ماشي أوطون كارتيست. درنا بزاف ديال ان فيت جي في هذاك لو كيستيونير اي تو. الناس كيسولوك بزاف ديال الاسئله وفريمون بور موا سؤال اللي ميمكنش ما نبداش به، اللي ميمكنش. جو بونس كو تاتون هاد لا كيسيون. اولا، علاش كدير لا كاغول؟ بديت نجاوب عليه. علاش كدير لا كاغول؟ اي اي tu es qui en fait؟ بغينا نعرفوك شكون انت، سميتك، طون اج، بغينا نعرفو دي زانفورماسيون عليك. اوكي. سميتي ما بقيتش نعطيها فيه. صافي زيد، دونك غنزيد كنعرفوك سميتي حنايا ولدي غير سنور. بالسنور. سا مارش. سنور كلشي عارفين سنور، بيتيتر كنتي غتعرفي انت عارفه ديجا سميتي. عرفتي و اخويا باش نجبد سميتك شحال درت لي زانفيستيغاسيون. بزاف. داك النهار فاش قلتيها لي صدمتيني بعدا. عرفتوا المشكله؟ tu as pas fait de commentaire. je me suis dit نار ياك ما درتش زبله. كي داير منصب؟ صافا سوبر الحمد لله. ها هو كيسمعنا. سلم عليك سلم عليك تسلم عليك بزاف. حنا راه العائله كامله اوني دي فان ديالك. الله يتوب عليكم. فرانشمون والله الا صافي بليزير. الله يحفظك. الله يحفظك ويتوب عليك. الوغ قلتي لينا اوكي با دو برينون اي با دو بروبليم، علاش كدير لا كاغول؟ كاغول اون فيت ليدي جاتني بلوس ارتستيك اوتر شوز ديجا في الاول. انا ما عمري ما تخيلت راسي غندير كاغول وغندير بها زعما تبقى ليماج ديالي هي كاغول. داكشي جيساي ان بو نخربق فيهم ونقاد اجي مرتي لي صايبت لي هاد العيدات. مانيفيك. tu ماري انفورماسيون ما كناش عارفينها. فراس ماغي بزاف الناس سولوني. عندي دو زونفون. او سي ترو مينيون، مانيفيك. هادشي عرفتي عندي يبقى جوج كاين عليه بنات. بزاف ديال لي زانفورماسيون. عندي جوج بنات 3 ans 1 an et demi. مانيفيك، الله يخليهم ليك. الكبيرة حافظة بعدا لا شونسون ديالك باغ كنخلي مع طوطو. اوه والله عرفتي الفوا جينيال طلع في صافي. الطوموبيل طلق ليا مدح. مانيفيك. صافي بليزير. وانت حافظها ولا ما حافظهاش؟ بيان سور حافظة. بيان مانيفيك سور. مانيفيك، صافي بليزير. بزاف ديال الناس سولوني لي كاكول ديالك اي سون ايبر اوريجينال. واش دابا جي كومبري، دابا راه جاوبكم على السؤال اوتوماتيكمون. جو بونس ما كيكونوش بحال هكا، هو اللي كيكستوميزيهم ولا sa femme باسكو ils sont très spécial. وبزاف الناس بغاو يديروا بحالهم ولكن ما لقاوش. On peut dire ça comme ça. Ok. Alors, est-ce que tu peux partager avec nous un peu ton histoire? Comme كيفاش درتي تبديتي في الموسيقى؟ فين كنتي مخبي علينا هذا الشيء؟ راه on en avait besoin depuis des années et des années. Donc c'est quoi ton histoire؟ كيفاش tu as décidé باش تبدا الموسيقى وكيفاش خرجتي هاد الاغاني اللي درتي؟ شنو نقول لك؟ جو سي با لا جات الموسيقى اون فيت ليكسبيريونس ديالي مع الموسيقى كانت من نهار كنت صغير. مع الوقت الودنين كيبقاو يسمعوا وكذا. ان سيغتان جور تتقول فوالا راه خصني نبين شنو عندي وكذا. ذاتس ات اون فيت. وكاين واحد بلان اللي هو سي ان بو ديسيفون، ولكن دي فوا لونطوراج جو سي با لا فامي دي فوا كيكونوا صعاب من هاد الناحيه ديال الموسيقى وكذا. حتى هي بزاف. تقدر ياه مي انا نقول لك، انا بون جي كومونسي زعما بروفيسيونيلمون هادشي في 2013. اي قلال لي بيرسون كي مون سوتوني، زعما كي مون سوتوني من النهار الاول. شكون اللي ايما فريمون سوتوني؟ الحمد لله بعدا لقيت لو سوتيان ديال لي بارون، باسكو جو سي كي الا ما كانوش لي بارون كيديروا لك زعما اي تو سوتيان، راه فهمتي ما يمكنش تمشي بعيد، ما يمكنش توصل بعيد، صافي الا وصلتي لاناج دي تو فا اتر انديبوندون اللي غدير اللي بغيتي وما غادي تسوق لتي شي واحد. اي
اي دي فوا كاينين بزاف ديال الناس ما كيكملوش في المسيره ديالهم جوست باسكو لونطوراج ديالهم ما كيعاونهمش، وكاين اللي ما كيتسوقش كيقولوا راه نتوما واخا ما بغيتونيش ندير هادشي انا راه غادي نديرو غادي ننجح فيه جو في لو فير ا ما مانيير وغادي نوصل etc. Est-ce que c'est l'une des raisons pour lesquelles داير انت لا كاغول او با؟ جوستومون حيت انا على حسب ما عشتو وتعلمت منه. اون فوا كتبغي تكون ديفيرون ان بو من الناس الاخرين، كتبغي دير شي حاجه يور اون واي، كتلقى صعوبات وكذا. سورتو بزاف كاين دي فامي كيتفهموا هاد اللعيبات وكاين اللي لا، مي الحمد لله. دابا جو اون بونس فيت كو دابا ديمو شافوا لو جو وفهموا البلان كيفاش نهار على نهار. Exactement. D'abord, le truc, c'est que فالأول ما تيكونوش عارفين, ils savent pas à quoi s'attendre. ولكن le plus كتبين ما عندك, le plus كيتقبلوا بشوية بشوية. Mais je pense que tant que tu as le soutien de ta femme, صافي راك ربحتي. فهمتي؟ اكزاكتومون صافي. soutien de ma femme وديال بناتي اوسي. Magnifique. Elles doivent عرفتي être tes عندنا plus في grandes الدار fans. الله يحفظك، عندنا في الدار شاكان سا باسيون بعدا. عندك بنتي كتلقاي كترسم عز على لو ديسان. فهمتي انا مخشي في الاستوديو ديالي في البيت عندي كنغني لعيبات. ما فام لي باسيوني دو بوكس، فهمتي جامبون Waouh, دون ديفير magnifique. هنايا. دونك Presque, il n'y a لا pas دونك mieux. كاين واحد الجو اللي تكايا الحمد لله زوين. ما كرهتش ان شاء الله انا فاش ندير وليدات يكونوا عندنا هاد زعما كل واحد يكون اللي يبغي يدير داكشي اللي بغا فهمتي كسا سوا ارتستيك ولا المهم نامبورط كل واحد يدير داكشي اللي كيحس به راسو مرتاح داكور دونك en parlant de dessin bon هادشي وجدنا avec toute l'équipe et crois-moi que tu es apprécié au Maroc et hors Maroc الناس كيعرفوك à l'étranger vraiment الناس زعما مخيخين في الموسيقى وفي لي اندستري ايتترا et كاينين واحد الناس سولوني toi tu es venu d'un univers complètement différent c'est-à-dire que ça soit في les clips ديال خيالي les licornes فهمتي la licorne عرفتي شنو هي une licorne كتبان ليك le stylisme le graphisme les couleurs c'est un truc complètement différent اللي تقريبا عمرنا ما شفناه في المغرب كاينين الناس اللي عندهم les moyens beaucoup de moyens et malheureusement ils n'ont pas des idées وهاد l'innovation في les clips est-ce que tu fais ça seul ولا عندك une équipe كدير فيهم ثقه اللي خدامين comment ça se passe في الاول كنجيب لو باكاج اللي عندي، تنجيب ليدي لا فيزون. ابخي بيان سور كو خص ضروري تخدم مع الناس اللي كيفهموك واللي تبارك الله عندهم ان سيغتان نيفو في لور دومين، فهمتي كسا سوا فيديو مونتاج لعيبات bien sûr الميكس ماسترينغ تو سا. دونك بيان سور غندي اون ايكيب. Mais c'est toi qui gères parce que ça se voit que c'est très personnel زعما دوك les idées باينين ديالك فهمتي واخا انا ما كنعرفكش مي باين شي واحد واقف على الخدمه ديالو son image elle est très importante pour lui ça se voit que tu fais attention لكاع les détails اللي كاينين donc راه tu gères ça aussi bien sûr يد وحده ما كتصفقش ضروري تكون معاك ton équipe هما اللي كيعاونوك et tout bien sûr. Excellent. Donc, comment ça se passe? Est-ce que d'abord toi, est-ce que tu es indépendant, c'est-à-dire que tu es type فلوسك ولا كاين شي واحد qui te soutient? Est-ce que tu as un label ou là comment ça se passe? Là pour l'instant كندير هادشي كلشي من عندي. Et c'est pas facile hein, parce que je sais que bien sûr ما ساهلش bien sûr. ديجا باش تصدع راسك مع جو سي با لي البوب خاص مع لي ريزو سوسيو مع هذا وتعاوتاني تعطي وقتك الله ديالك سي ان بو ديفيسيل الصراحه. ضروري تيخص لي طاش يتفرقوا ان فيت. وكي كتجيك لاندستري ديال الموسيقى في المغرب سي كوا طون افي بارابور ا سا واش بعدا كاينه شي اندستري ولا لا ما عرفتش جو سي با شنو هو المشكل والله ما عرفتو دابا جو سي با نقول لك كاين تبارك الله كاين دي زارتيست زعما وانتي منهم اللي خصنا فريمون نكونوا فهمتي جو سي با واش نقدروا نوصلوا هادشي انترناسيونال نحلوا غير النهار يوصل ان شاء الله ان شاء الله. انا نقول لك انا جو بونس كو الحمد لله لو ماروك دابا حنا في واحد ليطاب اللي كلشي غادي يجي عندنا باسكو دابا لو فيوتور سي لافريك لوروب لي زيتازوني داكشي سي ساتوري عطا الله لي زارتيست كاينين لي اندستري وصلوا كلشي هنايا في المغرب يلاه كنبداو. انا فاش بديت جيتي
Bon, je suis passée par plusieurs périodes, plusieurs phases. La phase الاولى كان عندي un producteur هو اللي كان كيدير ليا كل شيء. من بعد ما بقيتش معاه وليت انديبوندونت، دونك كان خاصني ندير كليبات بفلوسي انا، ما خدامه ما والو. دونك ماما اللي عاونتني، هي اللي كانت كتعاوني اي تو. من بعد كتلقى راسك كتخسر فلوس، تو زيرو ريتور سور انفستيسمون. منين انا اختيت غادي يعيش بالمغرب، فهمتي؟ هذا هو المشكل. هذا هو كتلقى انا اختيت كيخسر فلوس وكيتعذب، كيجيب ليدي، كيجيب لو كونسيبت، كيجيب شي حاجه ما كايناش. ولكن فينا واحد لو retour sur investissement un artiste. Par exemple, toi, tu as fait, d'après ce que je sais, juste les clips خياليين. Est-ce que tu as eu un retour sur investissement على داكشي اللي درتي ولا لا؟ À part le stream. À part le stream, là, franchement, non. Franchement, non. Et comment ça se passe le stream? Est-ce que tu trouves que زعما c'est motivant? C'est motivant, je sais pas. والله ما أنا دابا فهمتي هاد لا كولتور هادي ديال الموسيقى وهادشي كامل. يلا دخلت ليه، يلا بديت تنفهم شويه في التخرج، يلا كتكتشف هادشي كومون سا سباس. حتى لو ستريم، حتى بالنسبه لو ستريم وكل شيء. مي نقدر نقول لك ما كاينش ان روتور لي فريمون كيشجع. ما عرفتش علاش. انا نقول لك علاش. تو سامبلومون باسكو شي كون غير كان ستريم خدام مزيان في المغرب، كون راه كاع لي زارتيست كانوا عايشين بخير وعلى خير. باسكو الاغلبيه ديال الناس كيسمعوا الموسيقى. كنت درت ان سونداج باش نفهم كومون سا سباس هنا في المغرب. الاغلبيه ديال الناس كيسمعوا الموسيقى في يوتيوب باسكو سي غراتوي، سي نورمال، جو لي كومبرون. مازال ما عندنا الثقافه باش نمشي نخلص ان كونت في سبوتيفاي ولا في ايتونز ولا في ديزر باش نسمع الموسيقى ديال ان ارتيست. الوغ كو ما كرهتش نوصل واحد الميساج بان راه لي زارتيست حتى هما راه خصهم يعيشوا بالموسيقى اللي حيت كاينين اللي ما عنده حتى شي حاجه ابار الموسيقى، كاينين لي زارتيست اللي حياته هي الموسيقى، وهذيك الموسيقى اللي كيتعذب عليها راه كيخسر عليها فلوس. اي ماشي كلشي عنده ان برودكتور ولا عنده ان لابيل، دونك بنادم كيتقاتل باش يدير كليب ويدير ان بروجي ايتترا. دونك الحاجه الوحيده اللي يقدر يدير بنادم او موان اللي تقدر تعاونو هي يشري ان كونت باش يسمع الموسيقى، حيت لو بلوس تو ايكوت لا شانسون ديال شي واحد في هاد لي بلاتفورم دو ستريم، راه سي دو لارجون بور لوي، اي سي بوكو بلوس دارجون كو يوتيوب، سي بوكو بلوس دارجون كو داكشي كامل. دونك جو بونس غير هادشي راه بدا كيدخل، بداو المغاربه كيسمعوا الاغاني في لي بلاتفورم ديجيتال صافا. اي انا بيرسونيلمون شفت الكليب ديالك اون فوا، لي دو كليب ديالك اون فوا، بقيت كنسمع ليهم غير sur les plateformes de streaming parce que je sais que c'est important pour un artiste, c'est un réflexe. فهمتي؟ كنقول راه ما كرهتش الناس يسمعوا ليا اكثر في لو ستريم، حتى انا غنمشي نسمع لي زوطر ارتيست اكثر في لو ستريم باسكو ça va être plus bénéfique pour eux. Exactement. قضيه ان شاء الله. C'est une culture كما قلتي. Exactement. الناس يبريفير انهم يسمعوا واخا كاليتي ناقصه في يوتيوب على انهم يسمعوا في لي بلاتفورم كما قلتي. ايوا كنتمنى والله هادشي يتبدل باسكو فريمون. اي دونك جو بونس كو سيغمون كدير شي حاجه ابار الموسيقى، زعما tu as une vie, tu as un travail, tu as plein de choses اللي كدير. الموسيقى سا زعما بحال قلتي سي ان بليزير اللي كدير. Exactement. Mais je peux te dire, et je crois très fort en toi, que tu vas faire beaucoup de choses sur le موسيقى, et que j'espère, Inch'Allah, que ça va être une nouvelle économie اللي غادي تزاد ليك. واش tu penses continuer faire de la musique ولا كتقول دابا انا غير درتها حيت طالع؟ بون جو سي كو سي با طالعه باسكو انت دوبي توجور كتعجبك الموسيقى وبغيتي بحال دابا tu veux montrer ce que tu sais faire. Exactement. En fait, l'art en général, انايا عندي نوتر باج اللي بوتيتر كاين بنادم اللي عارفه وكاين اللي ما عارفاش، كندير لو ديسان اوسي، كنرسم. داكور. تو سكي ديجيتال. دونك من غير الموسيقى كاين بلان دو شوز، و جو بونس با نقد ان جور نحبس بويسكو لقيت كيفاش نقول لك تالي entre هاد لي باسيون ديالك والخدمه ديالك ولا باسيون ديالك. Exactement. Ben, je vais pourquoi pas, Inch'Allah, si jamais tu signes un bon contrat ou تكون عندك Inch'Allah une bonne avance، تقدر ديك الساعات تفكر، باسكو هادشي اللي كيقدر يشجع ان ارتيست باش يخلي الخدمه ديالو ولا القرايه ديالو ولا شي حاجه، سي كون يا فريمون ان انفستيسمون. حيت كاينين الناس كيفهموا في هادشي وكاينين الناس كيشوفوا البوتونسيال وكاينين الناس كيقولوا راه هاد الارتيست الميريت فريمون كون نحط عليه فلوس باسكو كيستاهل تو سامبلومون. C'est ça. Parlons de musique. C'est quoi tes inspirations في الموسيقى؟ باسكو فاش سمعتيك فهمتي كنقول هادشي ماشي مغربي اصلا، هادشي دارجه
d'accord كنفهموها ولكن راه ça n'a rien à voir بهذاك الشيء اللي كنسمعو. دونك سي كوا تي انسبيراسيون؟ شكون هما لي زارتيست اللي كتبغي تسمع ليهم، اللي كيعجبك تلزك ليهم؟ تنسمع لكل شيء فرانشمون. في الموسيقى ديالي اونتر سورتو الراب يو اس، انا شويه مايل للراب يو اس ان فيت، وكان ميكسي هادشي مع ان بو دو اون توش اورينتال. ضروري تكون اون توش اورينتال في مانيفيك الموسيقى، سي سا. دونك اكزاكتومون. فوالا كاين يا بلان دارتيست اللي كنسمع بزاف، بحال فرانك اوشان، بحال اه جادور. واعر بجد. كاين يا بلان دارتيست ان فيت. كاين سيزار. سيزار ما سيزار جاي. كنعرفوش. سيزا سيزار شحال قلتي سيزار؟ اس جي اي سيزا عرفتها، واعره بزاف حتى هي، هاربه بزاف. واعره بزاف. كاين بلان دارتيست. Et c'est quoi ton featuring rêvé؟ شي featuring كتقول واه ما كرهتش ندير featuring مع هاد الساط ولا هاد الساط؟ Je pense que Snor il a un problème de connexion. Snor سمح لي مي هادشي تبلوكا. اسكو خدام بلا 4G ولا بالويفي؟ خدام بلا 4G. كتسمعيني؟ دابا كنسمعك سي بون. تشوفيني مزيان؟ شويه كتبان لي بيكسيليزي مي جو بونس غادي تقاد. اوكي. ما سمعتش لا ريبونس ديالك على لا كيسيون. فين قلت لك زعما شنو هو لو فيتورينغ اللي ما كرهتيش دير مع ان ارتيست؟ كيما قلت لك كاين بزاف. انا ارتيست براني ولا هنا؟ كوم تو فو. لا فيريتي خلي براني باسكو من بعد غنسولك اسئله اخرين على لي زارتيست هنايا في المغرب. براني. دابا شنو قلتي لي؟ براني ولا براني؟ وي براني. براني سي با. دابا اللي فريمون دابا تيجيني لاعب ولا تيجيني التيم واحد الارتيست اللي هو ما يمكنش، هو ترافيس سكوت جو بونس. اي وي فريمون الناس واصلين بزاف. يزون تو بوغ باش يعطيو الموسيقى، فهمتي؟ عندهم كل شيء. اكزاكتومون. عندهم اي حاجه تقدر تعاونهم باش يديروا الموسيقى، كسوا من ليكيب، كسوا من الماتيريال، كسوا من الانسبيراسيون، من كلشي. فلوس كاينه، لونطوراج معاونهم، الفايبز بوزيتيف، كلشي فهمتي. ما يمكنش ما يديرش موسيقى زوينه. غادي غير يدخل يبان ليه كلشي ضاح، كلشي ناس بحال هكا، راه غادي يدير موسيقى مزيانه. اكزاكتومون. حتى الاندستري سايد بوكو، كيبان ليه كيستريمي بجد، كلشي خدام، كيدخل فلوس، الناس كيسمعوا ليه. دونك هادشي سايد بوكو ان ارتيست ا بوفوار دوني كثر وكثر. Ouais. Alors, il a عطيتك un top 3 pour toi ديال les artistes هنا في المغرب. Est-ce que tu peux me donner un classement ديال les artistes اللي كيبانوا لك في المغرب كيعجبوك انت personnellement؟ Personnellement, je sais pas اللي كان عندي واحد لي زارتيست اللي كنحترمهم بزاف، زعما في لو راب ولا نابورت كيل جونر. honnêtement زعما toute catégorie confondue، ماشي بالضروري، يقدر يكون غير في الغاب، على حسب انت شنو. فوالا دي زارتيست كتحترمهم. تيجمع بلادي بالخياط. اواه والله مانيفيك. عبد الله بكالي والناس اللي مانيفيك. ناس الغيوان ما يمكنش. هادو اللي جو بونس دي زارتيست اللي ريسبكتي بزاف. C'est des artistes qui ont beaucoup donné au Maroc. سامعيني كتشوفهم كبار جو سي با. Exactement. بحال قلتي ils font partie de la culture ديال الموسيقى في المغرب. Exactement. كاينين. Bien sûr. Et في la nouvelle génération نقولوا les rappeurs. Est-ce que tu peux me donner 3 artistes اللي كيعجبك، اللي كتمزك ليهم انت بيرسونيلمون، كتلقى راسك كتسمع الموسيقى ديالهم وكتعجبك؟ كاين بزاف. كاين وفيت كاملين وفيت كاملين عندهم واحد اون كولور ديالهم.
مي بقيت امم نقول لك لي فافوري واللي هما صحابي كاين طوطو كاين كي دوطخ كاين دراغانوف اوسي او الدراغا. دراغانوف كاين واحد الدري صاحبي مازال دابا ما خرج والو اون فيت خرج واحد لي دو تراك اللي هو عبدو عنده دي تروك فريمون واعرين مهم. عنده ان فلو كول. ممكن كاينين بزاف ديال لي زارتيست ما معروفينش مي كي سون تيلمون تالونتيو. اي ميمكنش فهمتي كيبان لك كتقول منين جا هاد الانسان هذا، منين جاب هادشي ديالو، منين جاب هاد الباك جراوند، منين جاب هاد لو فلو، منين جاب هاد لاتيتود. اي جيسبر فريمون كو جيسبر كيديروا شي حاجه فهمتي، باسكو ما نقدرش ما بوغ ان ارتيست اللي يلاه بادي خاصو غير يكون تايق في راسو يخرج افيك لي مويان دو بور كيف ما كان، غير افيك سون تيليفون ولا غير ان تروك انيمي، غير يخرج يبقى يخرج اكزاكتومون يخرج اي بوتيت ا بوتي راه تو فا فوار دو لانتيري، بوتيت ا بوتي غتولي كتكبر لا كوميونيتي ديالك، سي لا كوميونيتي لا فورس. اكزاكتومون خاص غير نعطيك ان اكزومبل انا مثلا في الصغر مهم. دزنا من واحد لي فاز ان بو ديفيسيل وكان عندنا اون فيت كان خصك تبدع باش ما كان شنو بلي موان دو بور اللي قلتي مم. مثلا كان عند الوالد كان عنده واحد المحل ديال الثوب مهم. وكان عنده واحد لاتولي ديال الخياطه لداخل تيخيطوا البونج واللحافات وداك الشيء اه وانا كنت كندخل لداخل ديما تنمشي كنصايب كنصايب سبرديلات اون فيت او والله سبرديلات بالبونج بحال هكا معلم. مخيطين هذيك لاكول ديالهم متخربق المهم باش ما كنحاول نختار شي لعيبه ارتستيكمون ودي فهمتك. فوا كاع تمشي دي فوا كاع تمشي بهم الدراسه تيقولوا هاد الدري هذا مالو دارت واحد السبرديله بيزار دونك فوالا خصك تبدا باش ما كان بيان سور مانيفيك، صادير كو عندك هاد لو سونس ارتستيك منذ الطفوله. et c'est pas donné à tout le monde hein, tu sais باش تقدر تختار شي حاجه من والو ولا من شي راه فهمتي سي دو لا ماجي، سي دو لار فهمتي. اكزاكتومون ما عرفتش كيفاش نشرح لك، سي مانيفيك، صافي بليزير دو نعرفوا كاع هاد الحوايج عليك فريمون. اي اش بغيت نقول لك شي حاجه كنتي كتهضر عليها خصني نتفكرها. دابا نتفكرها. تفكرتها على لي هضرتي على لي زارتيست اللي كيعجبوك انت واللي كيمسكوك. اسكو فاش بديتي كانوا دي زارتيست qui t'ont soutenu ou qui t'ont donné un peu de force واللي عجباتهم الخدمه ديالك؟ انا جو سي que c'est vrai parce que كاع الناس اللي كنعرف لقيتهم كاملين كيتمسكوا ليك. qu'est-ce que ça t'a fait de تعرف بان لي زارتيست كاملين اللي تقريبا واصلين qui ont une grande communauté etc عجباتهم الموسيقى ديالك et surtout c'est de la fraîcheur فهمتي؟ باسكو مالوغوزمون في الجيم كاينين بزاف في الاول شنو قلتي كاين ان ارتيست كي نو he doesn't support other artists ولا ما كيبغيش يعطي لا فورس les autres artistes. Mais toi tu es venu et on est tombé amoureux de toi. Il y a des artistes qui sont tombés amoureux de toi et بالموسيقى ديالك et ماشي قالوا شكون هذا غياخذ ليا بلاصتي ولا غيدير ليا فهمتي. جيتي بواحد la fraîcheur et un truc vraiment spécial. Comment tu as ressenti هاد on va dire le fanatisme ديال هاد les artistes هنايا؟ با ça fait énormément plaisir Voilà, c'est la vérité. ما نقدش ما عندي باش نعبر اون فيت والله مي سي فري كو il faut unir nos forces Ouais. سورتو فهاد الوقيته هادي حيت في واحد لا فاز اللي الموسيقى كتبدل وفهمتي بزاف. انت ما اكزاكتومون وتوجور انا تنقول ديما تبقى لا توش اورينتال مغربيه فهمتي في تو عندك الحق. نو سوري عندك الحق. C'est exactement زعما c'est exactement ma vision des choses aussi. اورينتال لا توش اورينتال خاصها تكون في اي اغنيه، في اي تراك، في اي حاجه. حنا راه عندنا واحد لا كولتور، عندنا واحد بحال قلتي الثقل هزينو، خاصنا دائما اكسبورتيو. اوكي نديروا دي تروك انسبيري من ليترونجي مي دائما تبقى عندنا هذيك لا توش اورينتال كي تري امبورطون. وي بيان سور اي اش غنقول لك comment tu passes le confinement كيفاش جاتك le خبارك confinement de ta هذا راه part؟ اول لايف عندي خبارك في حياتي اه جو
شوف في راسك اللايف غير ولف فريمون كتكون ما كتزعمش عليه في الاول. Attends, je pense qu'il y a un petit problème de connexion. Petit problème de connexion. قولوا لي انا كتبان لي ليماج ديال سنور ان بو فلو. واش انا كنبان لكم فلو ولا المشكل عندي؟ دابا صافي رجعتي دابا. شوف لا غير تبلوكات ليا هذا لافيشاج ديالك. اوكي باردون. قلت لك اللايف غير ولف والله. المره الاولى غيجيك بيزار تو تروفي سا بيزار وداك الشيء ولكن ابري غيولي كيعجبك الحال فريمون. بلان مي تو تون سور تري بيان فرانشمون. انا بعدا اول مره في حياتي زعما نكون درت شي لايف ولا شي انترفيو والو كنعرف كيسولني انا ما كنجاوبوش كنبقى مصدومه. سي بيان. دونك عاودينا على الكونفينمون ديالك. كومون سا سباس اي سورتو كونفينمون مع رمضان اش كدير؟ واش كتعمر وقتك بشي حاجه؟ كومون سا سباس لو كونفينمون بور تو؟ اسكو سي با ترو دور؟ صراحه كنعسو شويه ما عرفتش واش كنعسو طبله بالناس. وي كنصايبوا موسيقى شويه وكنفطروا شويه صافي مقصرين. كتكون عندك شويه ديال زعما لونفي باش دير الموسيقى واخا واحد في الدار؟ سي فري كو كتكون برد ان فيت كتقول واه هادشي كاع اللي واقع هادشي فهمتي ما تقدش تلصق بين لا باسيون بواحد فهمتي اكزاكتومون. واحد المومون اللي كيعيشوا العالم بيزار فهمتي سي ان بو جور. مي سي بحال ايشاباتوار زعما واخا هكا كديرو كتحس براسك. اكزاكتومون سي فري كو كتنسى شويه سي فري. اي ان بارلون دو رمضان سي كوا الشهوه ديالك؟ كنت سولتها البارح مومو سي كوا الشهوه اللي ما يمكنش تستغنى عليها في رمضان الا ما كانش؟ راه بحال لما ما كاينش رمضان ما كاين فطور ما كاين والو. بريوه ديال اللوز ديريكت. ناري بريوه ديال اللوز ما كانوش ما جو سي با بحال ماشي رمضان. قال لك منصف انت صاحبي حتى هو كيموت على هادشي. انا لا فيغيتي الشباكيه كتجيني الشباكيه شي حاجه هي رمضان وحتى البريوه تلوز باسكو تقريبا نفس الحاجه نفس المذاق وداك الشيء. الشباكيه انا ما عنديش معاها ما عرفتش. والحريره الحريره ما تنشربهاش حتى انا ما كنشربهاش كاع ما عنديش معاها. الوغ ما عرفتش واش نبدا نسولك في لي كيسيون ديال لو بوبليك. اش بان لك؟ بغيتي تشوف شنو لو بوبليك؟ يا الوغ كاينين الناس قال لك بون جو بونس هاد لا كيسيون تقريبا جاوبنا عليها. كيفاش حتى بان طون طالون؟ سي ان فيت سي كوا ليليمون ديكلونشور اللي خلاك تقول صافي انايا دابا جو في ملونسي؟ واحد الحرقه اون فيت واحد كنشرح ليك تيلمون لا باسيون عندك ومتيقن انها تقدر تخدم وتايق فيها بيان سور مع ليكسبيريونس مع داكشي بقيتي تجمع تيجي ان سيغتان جور اللي كتقول صافي خص هادشي يبان لكلشي فهمتي تشاري مع بنادم تو لو بروبوز للبوبليك. شكون هما لي بيرسون اللي كنتي كتسمع عليهم الموسيقى ديالك باش بحال اسكو تو لو جور دو بيرسون اللي فاش كدير شي موسيقى كاين شي انسان ولا جوج ولا ما عرفت كتسمعهم باش بحال قلتي يعطيك ريكوغنيشن يقول لك راه التراك واعر ولا انت اصلا كتكون مقتنع به دونك واخا يقول لك هذا راه ما عجبنيش ولا انت عند راسك صافي راه واعر اذا واعر؟ كومون سا سي فري اون فيت انا عندي جوج صحابي اللي ديما كنسمعهم التراكات ما كندورش انا بزاف لي مورسو ديالهم. كاين عبدو غانم كاين محسن المالكي. داكور دونك هاد الدراري هما لي سول اللي كيسمعوا لي تروك اللي كنقاد بحال هما ودنيك هما الستاندار ديالك كيقول لك واش داكشي هو هذا كاين اكزاكتومون حيت بيان سور عندهم ان باغاج وعندهم تاهما بيان سور. اي كومون تو شوازي لو سوجي ديال الاغاني ديالك؟ الوغ دابا سمعت جوج، واش عندك اكثر من جوج الاغاني اللي انا ما عرفتش ولا دابا جوسكا بريزون مخرج جوج الاغاني؟ لا مخرجي جوج. اوكي كومون تو في بور شوازير هاد لي سوجي اللي كتهضر عليهم؟ واش انت اللي كتكتب اغانيك ولا كاينين معاك زعما الناس كيعاونوك في الكتابه؟ اي شنو بغيتي توصل من الموسيقى ديالك؟ شنو بغيتي علاش بزاف الناس عجباتهم بعدا دقه فهمتي
الناس كيغنيوها كيحسوا بها مع الدم ديالهم فهمتي اون ديريك تو اكري سا بور هاد لي جون. كيفاش كتحس انت بهادشي قبل ما تكتب اغنيه؟ واش لو سوجي كيكون عندك ولا كتكون كاتب من قبل ولا حتى كطوب لايني عاد كتكتب ولا كومون سا سباس؟ بيان سور كتكون ليدي كتكون شويه لونيفير اللي باغي يطلع فيه. انا تقريبا في كاع لي مورسو اللي مسجل عندي لي سوجي هكا شويه ابستري مي تيكون فيهم واحد اون سيغتين هذا رياليتي، شي حاجه اللي عشناها كاملين، شي حاجه كضرنا جو سي با، كنحاول نعبر بكاع مي مويان. J'aime beaucoup ton courage parce que c'est pas facile de venir تهضر على شي مواضيع وميم شي بون اون فا با سمونتير حنايا كاملين هذيك الهضره اللي كتقول في الموسيقى ديالك كنقولوها يوميا في الحياه اليوميه ديالنا فهمتي. انا نيت هادشي هضرنا البارح مع مومو على قال لي اسكو تو بونس كو شي نهار في لا راديو يقدر بنادم يولي ماشي كيسب مي يهضر كيف ما كيهضر ما يكونش داكشي سانسوري فهمتي، حيت هذه هي الحقيقه ما غاديش نكذبوا على راسنا. بيان سور اون ريسبكت لي جون الا كنا مع ناس كبار ولا شي حاجه مي اونتر نو راه كنهضروا هاد الهضره عاديه. اي لو فيت دو دير سا في الاغاني ديالك بواحد لا سوبتيليتي واش عمرك اسكو تو تي جامي دي لما نقولش هذا ما بغيتش خفت ولا لي جون يفون مال لو بروندر ولا ما قلت ولا قلتي انا هادشي هكا غادي نديرو انا هكا داير غنيه هكا غادي هكا غيكونوا بنادم غادي يتقبلوا بالعكس بنادم غيعجبو الحال حيت هادشي حقيقي؟ كيفاش كنتي كتفكر في الولان؟ اون فيت بنادم ما جي بيان سور الا بقيتي كتهضر كوم سا كتقول ليه واخا تعيا ما تشرح ليه ما غادي يفهمش ليدي 100%، مي داكشي علاش يو هاف تو شو ات. خصك تبين في كل شيء، تبين القدرات ديالك اون فيت، تبين اون فيت توصل ليه ليدي كيما انت فريمون كنتي باغي توصلها وتوصلها كيف ما انت اصلا عندك في راسك ماشي غادي تزوقها ليه ولا غادي جي كومبري. داكور الوغ السؤال الاخر بون غادي نخرج جوج الاسئله. اسكو تو بريفو دو سورتي بيان سور جو بونس كاين الجديد ان شاء الله جيسبر كو كاين الجديد واش خدام اسكو غادي دير البوم ولا او بي ولا غادي تبقى تخرج تيتر باغ تيتر واتس ذا نيكست موف؟ اوكي نيكست موف هو يكونوا دي سينجل كوم سا. Après, je pense يكونوا des collaborations مع d'autres artistes avec vidéo ان شاء الله الا سال هادشي يا ربي. خويا بعدا انا نقولها لك من دابا انا غنشد النوبه خويا على الكولابوراسيون. انا راه باغا ندير معاك فيتشرينغ، انا راه قلتها لك داك النهار انا راه باقا شاده النوبه خويا كيما كنتي مسالي. Let's do it والله انا شي انا يفو بوسي صراحه خصنا نبينو داكشي ديالنا. عطا الله ما يتقالوا، عطا الله لي زيدي وعطا الله لي سوجي و ان فيت كي قلتي خاص غير نخدموا هادشي اللي كاين اكزاكت. دونك ها جاوبكم كاينين دي سينجل غادي يخرجوا اي دي كولاب ان شاء الله. دونك اون اد دو ديكوفرير لو بروشين سينجل. اسكو تو اون ايدي دو وقتاش غادي تخرجوا ولا مع الكونفينمون كلشي تخربق بحال عند العالم كامل دونك ما عرفتيش وقتاش تقدر تخرج طون بروشين تيتر؟ جو سي با صعيبه شويه. تعجبني انا اون فيت تعجبني مي بروجي يكونوا كاملين فيهم كاملين يكونوا بالفيديو ديالهم كلشي. فهمتك. عاد تقدر تفكر جو بريفير اللوح بداك الفورما كو اللوح اوديو. Ouais, je suis d'accord. عرفتي ça change surtout فاش كتسمع الاغنيه وكتكون ديجا تفرجتي في الكليب كتحط اون ايماج على هذاك لو سون سي كان اكزاكتومون. سؤال منين كتشري لي كاغول ديالك؟ لي فان اخويا كيسولوا هادشي. لي كاغول عاديين مي تنحاول موديفي فيهم. وعندي وحده اللي غنبقى نلبسها ديما هي اللي غتكون سبيسيال سناو غتكون ونقد نصايب منها دي زيكزامبلير ويتباعوا. انا خويا نشريها من عندك. الوغ بون سا سي كيستوميزي كي قال لكم راه تيكونوا عاديين ابخي هو كيقادهم على حسب لو مود ديالو. اوكي شكون احسن رابور في لو جيم بالنسبه ليك؟ رابور يلا بلان جو سي با واش نقد كاين بزاف اللي كنحترمهم وكيجيوني فريمون واعرين كاين فريمون بزاف ديال الدراري. Est-ce que toi on peut te catégoriser autant que rappeur ou là ما بغيتيناش نكاتيغوريزيوك c'est-à-dire que tu peux faire du rap tu peux faire d'autres styles؟ قول لي
فين بغيتي بنادم يحطك ولا ما يحطكش كاع انت على حسب داكشي اللي رشق ليك. جو سي با نقول لك انا تندير الموسيقى سي كندير اكسيلونت ميوزك. ريبونس. اكزاكتومون با بوزوان دو كاتيغوريزي داكشي اللي كتحس به هو اللي كتجي. اكزاكتومون توب. اكزاكت. امتى بديتي كترابي؟ مشى بديت كرابي أه، متى بديت فرانشمون والله ما عقلت. أه، بديت كرابي بيتيت فاش كانت عندي 18 جو بونس. مهم. من تما بديتي بشويه بشويه. اكزاكتومون تما بديت شويه بشويه تمشي للاستوديو كنحاول كدا مي حتى حاجه ما كنت ساتيسفاي الصراحه. داك المورسو ديال الكانا مهم. نهار اون فيت نهار شريت الاستوديو ديالي أها. نهار شريت بلوتو الماتوس هو اول تراك تسجل في نفس اواه في ديك لا جورني نيت والله. شراو اللعيبات في الصباح حطيتهم بالليل سجلت البلان. كتسجل بوحدك تيوتيليز كوا كوم لوجيسيال بالتسجيل اف ال لوجيك برو تولز لوجيك حتى انا حتى حنا. لوجيك ياه. عرفتي شي فهمتي كنحس براسي بحال كنهضر مع شي ما عرفت شي حاجه كنفرح الفرحه. أم... شنو بغيت نسولك؟ هضرنا على التسجيل عندك الماتيريال كامل وعندك في الدار دونك وقت ما طاحت عليك شي فكره كتمشي كتحطها ايتو يا با ميو. هي با ميو صافي. كتسجل راسك ولا كيسجل لك شي واحد خاصك ان انجي سون ولا tu sais te لا débrouiller pour prendre les pistes. جو سي جيري شويه كنت تندير ان بريميكس ابخي كيجي لو ميك اللي كيصايب كيقاد كل الميكساج مره وكيقاد شكون اللي داكشي كيخدم معايا كامل. في الميكساج ياه. توب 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 تري بيان. حاجه اخرى تعلمناها على السنور سي كو c'est un homme qui sait tout faire. C'est-à-dire que كيعرف يدير موسيقى كيعرف يسجل. il a une idée visuellement على لو كليب ديالو كيفاش بغا يكون et ça c'est très important. ما كاينينش بزاف ديال زارتيست بحال هكا. فين كنتي مخبي؟ علاش يلاه فين كنتي اخويا مخبي؟ راه كنا محتاجين ليك دوبي لونطون. هذا سؤال ديال لي فان. فين كنت مخبي ما عادش بوتيت كو عاد جا لو مومون باش نبدا بوتيت. C'est vrai, il y a toujours un beau moment باش يبدا الواحد ou en plus de ça c'est hyper cool ce que tu fais donc c'est cool. شنو هو la situation amoureuse je pense جاوبنا عليها. il est marié. shout out للمدام ديالك. الله يحفظك. شنو هو المستوى الدراسي ديالك؟ المستوى الدراسي خرجت في ما قريتش كنت غير واحد الكاسول ما يمكنش ما قريتش انا والله خرجت وقيله في الثامنه او je te crois pas. والله خرجت في الثامنه. مشيت خدمت شويه مشيت قريت شويه المهم تندير دي فورماسيون من هنا ومن تما. ريسبي بجد. الله يحفظك. انا كاينين بزاف ديال سي جو بو زعما مو بيرميتر دو نقز على هاد الهضره اللي كتقول. بغيت نقولها بالونجلي جامب اون وات يو سيد بغيت نقول لك نقز على هادشي اللي كتقول ما عليناش. كاينين بزاف الناس كيسحاب ليهم واش الواحد الا بغى يوصل في حياته راه خصو يكون قاري ولا عنده ديبلوم ولا عنده شي حاجه. انا جو سوي كونتر. غلط كبير حيتاش تقدر يكون عندك احسن لي ديبلوم في الحياه وتكون ماشي فاشل مي ما غتعرف دير بهم والو. ما غتعرفش تهضر مع الناس ما تعرفش دير ان بروجي tu vas pas savoir gérer ta carrière. ما تقدر دير حتى حاجه من هادشي كامل فالح غير في الحفاظه. جي با سي با بيان دافوار دي ديبلوم او كونترير اللي بغى يدير شي حاجه الله يسهل عليه. مي انا بور موا لو سوكسي هو شي واحد اللي كيتقاتل اللي كيخدم depuis son plus jeune âge اللي كيدير كلشي باش pour atteindre ses objectifs. et هادشي à t'entendre parler تبارك الله à t'entendre زعما à avoir tout ce que tu as fait. انا pour moi راك tu as réussi زعما dans ta vie. Inch'Allah je suis sûre que tu vas faire pas mal de choses dans le futur donc je suis très fière de toi et big up à toi. الله يحفظك. alors سؤال شكون البنات اللي تبغي تكولابوري معاهم؟ ça peut être national comme ça peut être international. البنات ديجا نخدموا انا وياك ولا لا؟
اخويا قلت لك انا صافي انا تقول لي تعيط عيا تقول لي اجي الاستوديو ولا نقول لك اجي لمراكش راه كاين عندنا استوديو في الدار صافي. Ça marche. Ça marche. Ça marche والله. نديرو ان بون تيتر ان شاء الله. Inch'Allah, j'ai hâte. Et j'ai reçu beaucoup de questions ديال واش غديروا ان شاء الله شي نهار فيتشرينغ. وي انتوما حنا كنتسناو غير لا سيتوياسيون تقاد، راكم عارفين القضيه حامضه مع الكونفينمون مع هادشي كامل. دونك جوست ان شاء الله لو بون مومون ابخي الكونفينمون تكون مسالين نكون مسالين ونحاولوا نديروا شي حاجه مزيانه ان شاء الله. اوكي الوغ دابا غادي نسولك واحد لي كيسيون رابيد، خاصك تجاوبني فريمون رابيدمون. اوكي. راب ou trap? Trap. Burger ou tagine? Burger. Blonde ou brune? Brune. Ok. Business ou musique? Musique. Top. الوالدة ولا الوالد؟ تقدر تجاوب بجوج tu sais. بجوج. Mais c'est juste parce que كاينين شي ناس اللي باغ اكزومبل كيكون لوغ بير قرب ليهم من لوغ ميغ ولا فيس فيرسا زعما. مي بيان سور راه كنموتوا عليهم، راه الوالدين هما الحياة. Est-ce que tu préfères être normal ou bizarre, original? Original. Top. Romantique ou bad boy? Romantique, je dirais. Yay! Barbe ou sans barbe? Barbe. اخويا لا بارب هي الحياه. انا راه مدابزه مع منصف فهمتي، كيبان لي هاز واحد الطوندوز كنمشي كنديبروشي اخويا، ما كاينش لا بارب هي كلشي. Alors, ta femme ou tes amis? Ma femme et mes amis. عرفتي هذا السؤال كيجبد الصداع فهمتي. كتقول الا قلتي تا فام سؤال غتقول صعيب. صحابي غيقولوا لي ولا قلتي تي زامي قفرتيها فهمتي، ولا قلتي Ok, est-ce que tu es plutôt sportif ou là tu n'es pas sportif, la flemme? Pas du tout. Je pense Baïla. Là, pas forcément. Play ou la Xbox? Play. Nice. Stratège ou la Nia? Nia Salah. Ah ouais. Yeah. Top line ou lyrique? Top line. انا والله فريمون عرفتي لا فيت لي ميلودي عرفتي لو موند ديال هاد لي ميلودي وديال باش عرفتي سي فاست سي تالمون فاست انا كتقد اكسبلوطيها كيما بغيتي. سي سكو جيم انا تنقلب على سورتو لي زارتيست اللي كنسمع وكذا برا، سي تنقلب على فريمون شي واحد اللي عنده ان تروك سبيسيال هو اللي يقد بزاف. يمسكني شي حاجه اللي كتعاود سي شفناها وعاودناها. تصوى الموسيقى كتبدل مع الوقت وخصك ديما تبقى اجور جو بونس ديما تكون اجور مع الميوزك. لا فيغيتي عندك الحق. اي هادشي اللي قلتي باين. انا نقول لك علاش انا كنت عارفه قاعدتي تقول توب لاين، باسكو لي توب لاين ديالك ما يمكنش فهمتي. اي فاش سمعنا لقانا ولا دقه دقه. مي انا اونيتمون زعما مون كود كور سي دقه دقه، باسكو جو بونس حتى منصف لو كود كور ديالو انت بجوج. سي ان تروك اللي كيبقى لاصق لك في دماغك وكتبقى كتغنيه النهار كامل وكيعجبك، كتقول كيفاش فكر فيها منين جاب هاد لا توب لاين فهمتي. نسغي غير داك لو تروك فاش كتقول عرفتي هذا راه صافي راه كره بزاف فهمتي. صالح تيلمون سامبل مي سي تيلمون كومبليكي. واش فهمتي كتقول ما يمكنش هاد التوب لاين على ما خا. عرفتي علاش ان فيت حيت سا فيان دو كور حيت سي في لو مومون فهمتي كتسجل داكشي. يعني تيعجبني نسجل بالليل حيت كان داكشي اللي تعيش في النهار تقدر تخرجوا كوم سا في اون ميلودي ولا ان تروك. Tu as raison. C'est beau et on a hâte de découvrir الجديد ديالك. بغيت نسولك واحد السؤال، كيفاش اكتشفتيني؟ حيت انا عاقله على كيفاش اكتشفتك، ولكن انت كيفاش اكتشفتيني؟ حيت كنسمع مزيان الموسيقى في المغرب
وقتاش كنسمع كلشي كيف وقتاش اكتشفت منال. ديزولي اللعبة ديال لاشارج. اسي شنو الاغنيه اللي درتي قبل اللي مع طوطو؟ نا وتاج تاج ان فيت تاج. اه تاج عندي غير داكشي اللي كان اللي تاج بان واعر تاج إيه. تاج. وي صافي سون ايفي حاجه ما كانوش الناس متوقعين غادي اكزاكتومون لا داك لو ريفيرمون دو سيتوياسيون اكزاكت. ان فيت بنت باش تدخل سي فري كنتي كتغني ان بو بلوس افون قبل ما سيتي تحكي de la تاج. pop فوالا سيتي pure et dure. اكزاكت. دونك سي فري كو شنو نقول لك باش شفنا بنت لابسه الجريلز فهمتي بواحد الستيل ان فيت وكتخسر الهضره مع خونا اللي جاي دراكيها والعباد فهمتي داكشي جا اوزي وجا في بلاصتو ان فيت. Cool. Et en parlant de grills, شفتي كنت انت كتلبسهم راه سي با دو تو كونفورتابل ما يمكنش اصلا تهضر بهم فهمتي مشكله كومون تو في واش ولكن لا فيريتي كيقولوا لك الناس راه فاش كنولفهم كيجيو عادي انت واش باقي كتولفهم ولا زعما واش باقي كيجيوك سا تو ديرانج ولا عادي كنلبسهمش ديما جو بونس با ان بو شويه كيديرونجيو مي ماشي شي حاجه اللي كديرونجي بزاف. انا سي سورتو لو غو ديالهم باسكو ديال النحاس تيكونوا تيديرونجيو شويه ما يمكنش ليك تاكل ما يمكنش ليك بغيت دير با مال دو شوز. انا كيفاش اكتشفتك انا كنا في الرباط حيت حنا ساكنين في مراكش دونك مي كنا كنمشيو بزاف في الرباط ايوب نايزك تا هو سي ان ارتيست نيزك صاحبي وي كنا جالسين بحال هكا ويورينا الكليب ديال الكانا وفهمتي ما كانش مطلق الصوت في الاول ما كانش مطلق كان الكليب بحال كنا جالسين هكا مجموعين وكان طون كليب ايليتي بروجيتي في لا تيلي بحال هكا كنشوف كنقول لهم شكون هاد السطاد غيكون شي ميريكاني ولا شي حاجه بحال هكا واحد شويه كيبان ليا الصالون مغربي فهمتي ما كنفهم كيبان ليا داكشي كنقول اش هاد الطيط فهمتي كنقول اش هادشي ويقول لي قال لي ايوب راه هذا صاحبي وداكشي كنقول ليه كوا تو الكوني كيقول لي راه مغربي كنقول ليه فين كان زعما شكون كيفاش فهمتي كنقول له هادشي قال لي راه يلا خرج هاد لو تيتر اي تو راه سي ايبر كول سكيل في عاد اكتشفت صافي تما وانا قلت طرين قلت سي ان تروك فريمون سبيسيال صافي خرجتي دقه كود كور غران كود كور et je te souhaite خويا beaucoup de bonheur et surtout je souhaite que تخرج لنا الموسيقى كثير فريمون حنا راه اون اتون افيك ما كتحسش بشويه ديال لا بريسيون باسكو خرجتي ان تيتر فريمون دي تيتر كي فريمون مارشي ما عندكش هاد لابريونسيون كتقول ناري خاص عاوتاني التيتر الجاي خاصو يكون واعر كيف جو في فير سي فري كاين واحد اون سيغتين بريسيون tu vois il faut pas décever je sais pas le public اللي دغيا accroche عليك en fait. Ouais. Mais tu sais, je pense pas que Dria accroche à Ozama, c'est pas un coup de chance, فهمتي c'est زعما راه ماشي عجبت انا جو بارل دو موا ماشي عجبتنا الموسيقى غير باسكو زوينه مي سي توت ان كي قلتي سي لو فيزوال سي لونيفير سي لي بارول سي مي تو زعما عندك اخويا المسؤوليه دابا اتونسيون هذا هو البلان. شنو هما سي جو بو تو دوموندي شنو هما لي سوجي اللي غتقدر تهضر عليهم في الاغاني الجايين ديالك؟ سي سا ديما تيكون ابستري شويه سي فري كو كاين دي تيتر اللي مبدلين ان بو هادو يكونوا بلوز او موان راب pour montrer un peu عاوتاني داك لو كوتي ديك لا كولير. توب دونك نقدروا نسمعوك في ان تيتر ما فيهش بزاف لي ميلودي مي سي بلوس ان تروك فريمون رابي كاري داكشي لي فلو اي تو. ايوا اش غنقول لك اون ات دو ديكوفرير سا اي الا كنا غنكملوا على اون كيسيون شنو هو بحال قلتي المورو ديالك في الحياه سي كوا ان تروك اللي دايما كتبعوا ولا اون فراز ولا ان مو اللي
qui reflète ta vie ولا ان تروك اللي كتكون دائما كتقول هاد الكلمه ولا هاد المو اللي داروا راه على ودي فهمتي سي كوا Bah, je sais pas, believe in your dreams. أنا حيت ديما j'étais un très grand rêveur. ouais Et je pense que الواحد خصو يثق vraiment في ses rêves. و وديما يحاول باش يزيد فيهم قدام. exactement believe in yourself quoi qu'il arrive malgré كي قلتي l'entourage مشجعك ولا ما مشجعكش malgré l'environnement c'est-à-dire واخا l'industrie واخا هادشي كامل المهم الواحد كيدير داكشي اللي بغا وغادي يوصل ليه ان شاء الله et ce n'est que le début. C'est ça. اوكي شنو هي اخر كلمه بغيتي تقول لي فان ديالك اللي يسمعوك اليوم والناس اللي يلاه اكتشفوك كاينين الناس كيعرفوك كاينين الناس يلاه اكتشفوك اسكو tu as un truc à faire passer avec tes fans. Bah, bah déjà des fans ديالي كنحترمهم بزاف وان شاء الله كاين بلان دو تيتر اللي غادي جو بونس غادي فريمون كاين بلان دو بروجي لي زوين دونك يتسناو ديما الجديد وسنورة تجي معنا. Yay! J'adore, merci beaucoup. Et j'ai نقول لك j'ai vraiment kiffé te poser des questions, نتعرف عليك, نعرف بزاف د الحوايج على حياتك, على la persévérance ديالك surtout. Et ça c'est vraiment un truc respectable. انا كنحترم بزاف الناس اللي كيخدموا فهمتي الخدمه هي كل شيء الخدمه هي اللي كتعطي لي ريزولطا هي اللي كتخليك تحقق لي ريف ديالك هي اللي كتخليك دير كل شيء. Et je te dis à très vite inchallah تنتلاقاو نديرو شي تيتر يكون خيالي ان شاء الله ان شاء الله j'ai vraiment hâte. حتى انا وميرسي فريمون على هاد اللايف. avec plaisir avec plaisir ça fait plaisir je te dis à très très vite inchallah c'était une heure top inchallah فراسك gros bisous يسلم على بناتك بزاف. Salut madame, merci gros beaucoup. bisous avec Ciao. plaisir. Voilà les amis, j'espère que عجبكم اللايف. J'ai vraiment kiffé نهضر مع السنور نكتشف عليه بزاف د الحوايج. Demain ان شاء الله غادي يكون l'invité ديالنا حاتم عمور. Donc غادي ندير لكم تصويرتو ونخلي لكم les questions باش تسولوه et je vous dis à demain. Gros bisous.